أطلانتس بين الحقيقة والأسطورة. تعددت الروايات واختلفت الرؤى والنظريات حول حضارة عظيمة، بل هي أعظم ما وجد على الأرض من الحضارات إلى يومنا هذا. ورغم تعدد الروايات واختلافها حول حقيقة تلك الحضارة، إلا أن جميعها اتفقت على أن تلك البقعة الواقعة في المحيط الأطلسي على مدخل البحر الأبيض المتوسط بين قارتي آسيا وأفريقيا قد شهدت قيام أعظم الحضارات التي عرفتها الأرض، إلى درجة ذهاب بعض النظريات إلى القول بأن حضارة كتلك لا وجود لها إلا في الأساطير. إنها حضارة قارة أطلانتس المفقودة، التي سنبحر معا خلال هذه الدقائق في معرفة ما قيل عنها كمحاولة لإضافة شيء جديد ربما يساعد في فهم حقيقة تلك الحضارة. لم تكن أطلانتس معروفة قبل أن يأتي ذكرها في بعض النقوش المصرية الفرعونية القديمة، والتي استند الإغريق إليها في توثيق ما عرفوه عن تلك القارة المفقودة. فكان الفيلسوف اليوناني أفلاطون أول من تحدث عن تلك القارة في أحد كتبه، ووصفها بأنها قارة كان يقطنها كثير من البشر، وكانوا يملكون من العلم ما لم يتوصل إليه أحد من البشر. فقد كانوا متقدمين في علوم الفلك والهندسة والري، وكان لا يضاهيهم في تلك الفترة أحد من البشر. ويقول أفلاطون في كتابه: حيث استطاعوا بناء 3 حلقات دائرية الشكل تلف المعابد والمباني، إضافة إلى سهول مستطيلة الشكل وشبكات ري متقدمة. وقد أكد أفلاطون أن ما كتبه قد استمده من مخطوطات مصرية قديمة، وكل ما كتبه عن تلك القارة يعود إلى مخططات قديمة قد أهداها له أحد المصريين القدامى في زيارته للإغريق، ومنها خارطة محفوظة في مكتبة مجلس الشيوخ في الولايات المتحدة تم العثور عليها سنة 1929 للميلاد في قصر السلطان التركي المعروف بتوبكابي، حيث تظهر هذه الخارطة اسم وموقع قارة أطلانتس بالتحديد. كما أن هناك مخطوطة مصرية مكتوبة على ورق البردي اسمها مخطوطة ماريس، طولها 45 مترا، محفوظة في المتحف البريطاني. هذه المخطوطة تشهد على المستوى العالي من التقدم الحضاري الذي كانت عليه حضارة أطلانتس. كما توجد مخطوطة أخرى موجودة في متحف ببطرسبورغ بروسيا. كل تلك الشواهد تؤكد على أن حضارة سكان قارة أطلانتس هي جزء من أرض مفقودة. والشواهد على التقدم العلمي الكبير لحضارة أطلانتس أو أتلانتس هي كالآتي: أولاً، مما يؤكد براعة قوم أطلانتس وجود تقنية تكنولوجية في ذلك الزمن القديم، وتم التقاط بعض الصور سنة 1977 للميلاد بواسطة رادار تابع للإدارة الوطنية للأبحاث الجوية والفضائية ناسا. وقد أظهرت هذه الصور سلسلة من قنوات ري متطورة جدا موجودة في قاع البحر في البيرو والمكسيك. وأكد العلماء أنها مطابقة تماما لوصف أفلاطون. وهناك حائط بيان ماي الذي يعتبر من الأدلة الواضحة على معرفتهم بالعلوم الهندسية ومدى تقدمهم وبراعتهم، فاستحقوا أن يكونوا أول حضارة علمية أطلق عليها كلمة حضارة. ثانياً، ما تم رسمه على المعابد الفرعونية من أشكال ورموز غريبة وكلام غريب يدل على أن هناك قارة أخرى. وما ذكرته البرديات الفرعونية القديمة وما قام به فرعون من إرسال بعثة استكشافية للبحث عن القارة المفقودة. ثالثاً،
كشفت صور الأقمار الصناعية التي تم التقاطها لجنوب إسبانيا عن إن الأرض هناك تطابق الوصف الذي كتبه أفلاطون في مدينته الفاضلة، ما بين الحقيقة والأسطورة. تبنى العديد من المفكرين والعلماء منطق التشكيك في وجود قارة أطلانتس، في حين تبنى آخرون منطق التأكيد على وجودها، وكل منهم استند إلى منطق يختلف عن الآخر. دعونا نستعرض بعض تلك النظريات والآراء فيما يلي. إن قصة أفلاطون ما زالت تتأرجح ما بين الخيال ونصف الخيال والحقيقة، وفي الوقت نفسه لا يوجد دليل واحد على أن آثينا كانت يوما ما بهذه القوة التي تمكنها من التصدي لحضارة متطورة كحضارة أطلانتس، لأن أفلاطون ذكر في كتابه بأن آثينا هي من قضت على قوة شعب أطلانتس التي كانت تهدد العالم. هناك من العلماء من يؤكد وجود أطلانتس ويشير إلى أن أفلاطون قد أخطأ التاريخ والزمن فحسب، وأنه كان يستخدم تقويما عن التقويم الذي نستخدمه الآن. وحجتهم في هذه هو كشف حقيقة وجود مدينة طروادا، وطروادا هذه مدينة أسطورية ذكرها هوميروس في ملحمتيه الشهيرتين الإليادا والأوديسا حوالي عام 850 قبل الميلاد، أي قبل أفلاطون بحوالي 5 قرون. وظل الدارسون يعتقدون أن طروادا مجرد خيال من بنات أفكار هوميروس، حتى جاء الألماني هنريش شوليمان عام 1871 للميلاد لينتشل طروادا من التراب في هيساربيك في شمال تركيا. وبعده جاء السير آرثر إيفانز ليؤكد أن قصر التيه الذي جاء ذكره في أسطورة الميتونورس حقيقة، ويثبت وجوده بالفعل عام 1900 للميلاد. ما دام شوليمان وإيفانز قد عثر على أسطورتين، فلماذا لا يعثر ثالث على أسطورة ثالثة ويثبت أن أطلانتس حقيقة واقعة؟ أشهر 6 نظريات حول أطلانتس. أولاً، أطلانتس قارة وسط المحيط الأطلسي غاصت فجأة في قاع المحيط. ثانياً، أطلانتس اختفت في مثلث برمودا بعد ابتلاعها في المنطقة التي تشكل مساحة مثلث برمودا. ثالثاً، أطلانتس هي قارة أنتاركتيكا، حيث رأت هذه النظرية بأن حضارة أطلانتس المتقدمة قامت على أنتاركتيكا، ونظراً لخطأ ما في تجاربهم المتقدمة دفنت هذه الحضارة تحت طبقات الجليد. رابعاً، قصة أطلانتس هي تكرار لأسطورة فيضانات البحر الأسود، وتقوم هذه النظرية على أن حضارة أطلانتس ليست إلا أسطورة خيالية، ولكن نهايتها مستوحاة من حدث تاريخي لاختراق مياه البحر الأبيض المتوسط لمياه البوسفور بموجة فيضانات حولت البحر الأسود من بحيرة عذبة إلى بحر في العام 6500 قبل الميلاد. خامساً، أطلانتس هي قصة حضارة مينوان التي ازدهرت في الجزر اليونانية خلال الحقبة التاريخية ما بين 2500 و 1600 قبل الميلاد. سادساً، أطلانتس غير موجودة وليست إلا محض أساطير مختلفة. وأخيراً، نبوءة الوسيط الروحي إدغار كايس التي زادت المشككين والمؤيدين لوجود أطلانتس حيرة على حد سواء. في يونيو عام 1940 للميلاد، عندما أعلن الوسيط الروحي الشهير إدغار كايس واحدة من أشهر نبوءاته عبر تاريخه الطويل، إذ قال إنه ومن خلال وساطة روحية قوية يتوقع أن يبرز جزء من قارة أطلانتس الغارقة بالقرب من جزر البهاما ما بين عامي 1968 و 1969 للميلاد. وقد اتهم العديدون كايس بالنصب والشعوذة عندما أعلن عن هذه النبوءة، وعلى الرغم من ذلك فقد انتظر العالم ظهور أطلانتس بفارغ الصبر.
ولكن كان لظهور ذلك الجزء في نفس المكان والزمان الذي حدده ماكايس في نبوءته وقع الصاعقة على الجميع، مؤيدين ومعارضين، إذ كان في رأي الجميع الدليل الوحيد الملموس على وجود أطلانتس. وما بين المشككين والمؤكدين كانت نبوءة إدغار كايس هي الفيصل الذي حسم الأمر وزاد الأمر حيرة وغموضا. فإذا كانت أطلانتس حقيقة، لا بد من الاعتراف بوجودها في عصور مضت. كيف لقارة حدد البعض مساحتها بما يعادل مساحة قارة آسيا وشمال إفريقيا مجتمعتين أن تختفي من على تضاريسية الأرض إلا من بقايا زادت الأمر حيرة وفتحت الأبواب على مصراعيها لكل المهتمين بكشف الغموض الذي أخفى بين طياته سر القارة المفقودة، قارة أطلانتس؟